أهلا بكم في حلقة جديدة. معكم الكوتش عبد الله، ونبدأ على بركة الله. لمزيد من المعلومات الرجاء الاتصال بالدكتور الخاص بك. موضوعنا اليوم عن السمنة، أسبابها، التراكمات والأجواء المهيئة، وترسبات الدهون الزائدة. صراحة أتعجب وأستغرب لمن يعرف الحق ويتجاهله، بل بالعكس يعاند ويجادل. هناك عوامل التي تجعل الأشخاص ينهزمون أمام النفس ويلتجئون لأسلوب التشكيك في برامج النجاح، وذلك لمصالح شخصية، عدم القدرة على التغيير، أو في بعض الأحيان الغيرة. أذكر على سبيل المثال وليس الحصر شخصا ما سئل وكان يعاني من أمراض كثيرة، منها السمنة والألم في الظهر والركبتين، وزد على ذلك من الأمراض ما السبب؟ فكان جوابه: أعرف أني في حياتي ما طبخت في البيت. ومصمم على أن يبقى على هذا الحال، يعترف بأخطائه. الله المستعان. إذن فلنعتبر ونتعلم الدروس. أول حكمة أنك تأخذ النصيحة من كل من أعطاك إياها، ولكن بشرط أشغل عقلي وأجربه. كما قلت في الأول، الأمراض لن تتراكم ما بين عشية وضحاها. الحياة تجارب ما دامت في نطاق الواقع. في اليابان، إذا وصل الشخص سن 40 حتى سن 75 وزاد اتساع محيط الخصر إلى مقياس أكبر من القانون المسموح به، فيعاقب بغرامة مالية. ولا يكتفون بهذا، بل يرسلونه إلى معهد رياضي ليخفف من خصره ووزنه. لماذا كل هذه الاحترازات؟ قالوا إن السمنة تسبب الجلطات والسكري. نرجع إلى السمنة والمشاكل المترتبة عليها. المغريات كثيرة ومتنوعة، علينا أن نأخذ ما ينفعنا ونترك ما يمكن أن يضرنا. إذا كان محيط الخصر بارزا، فاعلم أن هناك خلل في الجسم وفي الهضم والامتصاص. أول الحلول: نلتزم بنظام غذائي والرياضة والنوم والتنفس. ثم نبحث عن الوجبات التي كانت وما زالت تسبب لنا الزيادة في الوزن، فنتركها مباشرة، أو على الأقل نخفف منها. الخطوة الثانية: البدء في التقليل من النشويات والسكريات مع تجنب الأكل في المطاعم، ونكثر من السلطات والعصير الأخضر، مع مراجعة الدكتور المختص في التغذية لعمل تحليل خاص عن عدم نقص في أي من الفيتامينات والمعادن للتأكيد وليس هناك خلل في الامتصاص. إذا كانت السمنة زائدة، لا بد من الحرق والعرق في الرياضة، ولا نكتفي بالمشي. يسأل سائل أنه لا يستطيع الركض. نقول: حاول واجتهد كما تهاونت في الأول إلى أن وصلت لعدم القدرة، فالآن جاء الدور على أن تدفع نفسك وترغمها. 3 أشياء مهمة جدا في الحياة: الإرادة، وهي أن تريد أن تفعل الشيء. العزيمة، تعزم على تنفيذ شيء. التنفيذ، وهو من أصعب الخطوات، لذلك اختر رفيق أو مدرب لكي يعينك ويحفزك على التنفيذ، فإن لم تجد جاهد نفسك واضغط عليها. المثل يقول: ما حك جلدك مثل ظفر. نبدأ بوضع جدول زمني وهدف معين، مثلا أريد أن أنقص 5 كيلوات في 3 أشهر. جيد، وهدف واقعي، بس متى نبدأ؟ في اليوم التالي، ولا ننتظر. لا تحاول أن تحتج: ما عندي أكل خاص، وما عندي ملابس الرياضة، تكثر من المبررات والحجج. فلنسارع ولنبدأ فورا، ثم نأتي بالأشياء الغير المتوفرة في البيت. حسب عملك ووقتك المتاح لك، ترتب الوقت
ويجب إعادة النظر في حياتك وفي برنامجك. ترك بعض العادات وتعويضها ببرنامج جديد يعود عليك بالنفع، وهنا نعطي الأولويات. أنام بدري أو أسهر مع أصدقائي. الأولى أن أنام بكير وأصحى بكير. مثال ثاني، متعود أسوق 1.5 ساعة حتى آكل في مطعم مشهور وفخم. الأفضل الطبخ في البيت والاستمتاع به وتوفير المال، وكثير من الأحيان الصحة. في المطاعم لا نعرف ماذا وضع في الأكل. المطعم غالبا لذيذ أكله، ولكن ما هي مكوناته؟ تمام. وإن كانت لك عائلة فلتخبرهم ببرنامجك الجديد، لعل أحدهم يريد أن يشجعك ويوافقك البرنامج، ولا تلتفت لمن أراد أن يحبطك. الليل قبل النهار. لماذا؟ إذا كان نومك مرتاح وكافي تستيقظ نشيط وحيوي مع قوة الإنتاج. كيف نبدأ ليلتنا؟ الخطوة الأولى الابتعاد عن الأكل قبل النوم ب3 ساعات على الأقل، وكذلك عن المنبهات مثل القهوة والشاي، مع تجنب مشاهدة الأفلام المرعبة أو الأخبار غير السارة لأنها تؤثر على النوم. نتمشى نصف ساعة أو نلعب رياضة، وبعدها نأخذ حمام دافئ بالملح الإنجليزي وخل التفاح وبيكربونات من فترة إلى أخرى، ليس كل يوم. ومن المستحب أن تكون الغرفة باردة مع استعمال غطاء ساخن، لأن التدفئة تؤثر على الجهاز التنفسي. المكان والوقت. 10:10 أفضل وقت للذهاب إلى الفراش. الغرفة لازم تكون مظلمة تماما. السبب، إذا فتحت العينين وكان هناك ضوء فيظن العقل أنه الصبح فيستيقظ. ويمنع منعا كليا أن يكون هناك إلكترونيات في الغرفة أو حتى منبه، لأن كل هذه تؤثر على النوم. التقليل من شرب الماء حتى لا تستيقظ في نصف الليل رغبة إلى الحمام. هنا نقطة. يقوم الكبد بتنظيف الجسم من السموم ما بين الساعة 11 بالليل إلى الساعة 4 صباحا، فكل من يستطيع أن يكون نائما في ذلك الوقت فهو المستفيد. والمعدة كما سبق وقلت تحتاج إلى 3 ساعات أو أكثر حتى تهضم الأكل، فلنستيقظ في الصباح بعد الساعة 4 أقل شيء. بعد الاستيقاظ من النوم يحبذ الامتناع عن الأكل إلا شرب الماء ساخن أو دافئ، ولكن ليس ببارد. من استطاع المشي أو تمرين تمدد الرياضة لمدة نصف ساعة أقل شيء فليفعل، وبعدها الإفطار. نبدأ بالعصير الأخضر. ومن كانت له شهية في الأكل فليسلق أو يقلي بيض بالسمن البلدي مع أفوكادو وخيار وبصل، ثم يمتنع عن الطعام إلى بعد الساعة 4 مساء وقبل الساعة 7 مساء. ما بين الوجبتين ممكن شاي أخضر أو أي أعشاب، بالطبع بدون سكر. حبات قليلة من التمر لا بأس بها. ممكن نختم أكلنا بشيء من المكسرات مع مشروب ساخن مثل الشاي الأخضر أو أعشاب، ولا نتجاوز الساعة 8 مساء في الأكل. إذا لاحظتم لم أذكر مكونات الغداء. السبب هو أن محتوى الغداء مهم ومتشعب، ولا نستطيع أن نكفيه حقه في حلقة أو 2، لهذا سنتطرق إليه في عدة حلقات. السمنة تولد عدة مشاكل، أكثرها النفسية والصحية والاجتماعية، وفي غالب الأوقات
تفرض على المعني الانغلاق والتوتر النفسي. ناهيك عن الأمراض المزمنة وأهمها ضيق النفس، انعدام الحركة، النوم الكثير، وزد على ذلك من أمراض القلب والسكري. أسباب السمنة تبدأ من زمن بعيد، تقريبا من الطفولة. أنا رأيت أطفال منذ بداية نشأتهم ترى في أجسامهم علامة السمنة، وهذا لعدة أسباب، ضمنها البيئة التي يعيش فيها، طريقة الأكل، مكونات الأكل، ووقت الأكل. وسأخصص حلقة أسميها كيف ومتى وماذا نأكل. لاحظت شيئا ثاني، لكثرة حب الآباء لأبنائهم والمنافسة مع العوائل والجيران والمدارس، يكاد تقريبا لا يرفض أي طلب للطفل بحجة الآباء أنهم لا يريدون أبناء تصبهم عقدة نفسية. صحيح، لا نريد أطفال معقدين، في نفس الوقت لا نريد أطفال بأمراض مزمنة، ومن ثم تأتي العقدة النفسية. لهذا نريد مجتمع واعي يبحث ويفرق بين الصح والغلط، ولا يكتفي بالاتباع. هنا يأتي دور الأم في كيفية تربية أبنائها ناجحين في حياتهم، وأولها الصحة. راجعوا الحلقة الأولى، تكلمت عن حمل صحي، ستجدون الرابط في صندوق الوصف. هنا يتساءل الإنسان: هل فاتني القطار؟ لا، دائما هنالك فرصة لتصليح ما أفسد عن غير قصد. ليس هناك شخص يريد أن يدمر صحته ونفسيته. أول خطوة نراجع الحالة النفسية للمعني، سواء كان طفلا أو مراهقا أو بالغا من ذكر أو أنثى. لا بد كان هناك شيء جعل المعني أن يفرط في أكله وصحته. نتطرق إلى بعض منها. ممكن المعني مر بأزمة في مرحلة ما في حياته، أو كان مدلل من عائلته ولا يرفض له طلب، أو كان يعيش حياة غير سعيدة فينتقم من نفسه بالإفراط في الأكل. هناك من يقول أن سبب السمنة وراثي. هذا غير صحيح، لأن هناك أناس أعرفهم الأب نحيف والابن سمين، غالبا بنية الجسم تكون قابلة لزيادة الوزن. الحل: مراقبة حياتك الاجتماعية والنفسية. الطرق الصحيحة التي يجب اتباعها هي معتمدة في الأكل والنوم والرياضة مع تجنب التوتر. كما فرطنا سابقا في مراقبة أنفسنا لمدة طويلة، ولذا نحتاج إلى فترة من الزمن حتى نعيد الجسم إلى طبيعته. الحل: مراقبة حياتك الاجتماعية والنفسية. نلخص ما قلناه: السمنة مرض يترتب عنه أمراض أخرى، فلنراقب أكلنا ونفسيتنا قبل فوات الأوان. انتظرونا في حلقة مقبلة شيقة وممتعة مليئة بالفوائد الصحية. إذا لم تكن لديك فرصة لمشاهدة الحلقتين الماضيتين، فيرجى القيام بذلك، وسأترك رابط الحلقتين في مربع الوصف. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.